السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل وحدة مربعة زي ما احنا شايفين، وحدة سهلة وبسيطة وشيك جدا. الوحدة دي ممكن نشتغل بيها بلوزات، ممكن كمان نعمل منها مفارش زي ما احنا شايفين. شكلها جميل جدا، وهنتعلم الخطوات مع بعض. احنا عملنا الوحدة دي بخيط إليزا ديفا، خيط سادة. طبعا انت ممكن تشتغليها ألوان. انا اشتغلت 3 ادوار، طبعا ما بنعدش الدور السلاسل. عندي الدور الاول التاني التالت، 3 ادوار. عايزه تعمليها بكذا لون، ممكن تعمليها بلون ساده، طبعا ده بيرجع لك. اشتغلنا مع الخيط بابره رقم 0. ابره رقم 0 دي بتساوي ابره رقم 2. دي ابره ستانلس ودي ابره ألمونيوم. ابره ستانلس وابره ألمونيوم، فابره ستانلس 0 بتساوي ابره رقم 2 زي ما احنا شايفين كده الخطاف. فلو انت هتشتغلي بإبرة 0 ستانلس او هتشتغلي بإبرة ألمونيوم، فالاتنين واحد. إبرة رقم 2 ألمونيوم. عندي هنا خيط إليزا ديفا. هنا بيقترح عليا ان انا اشتغل من إبرة 1 ل3، من إبرة 1 ل3 إبرة كروشيه. ده كده شكل الإبرة الكروشيه. عندي هنا الإبرة التريكو، عندي هنا من 1 ل3. درجة اللون 245 درجة اللون. عندي هنا الشلة 350 متر، 100 جرام 350 متر. زي ما احنا شايفين كده الخيط رفيع وفيه لمعة بسيطة، فينفع للمفارش وللبلوزات. طبعا زي ما احنا شفنا احنا اشتغلنا بخيط إليزا ديفا وإبرة رقم 0 ستانلس. لو انت هتشتغلي بأدوات مختلفة طبعا ده بيرجع لك. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. في البداية كده هنعمل عقدة البداية بالشكل ده. كمان مرة بالشكل ده. هنرتفع 1 2 3 4 5 6، واقفل في أول غرزة واسحب الخيط بمنزلقة، وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، واشتغل جوه الدايرة كمان عمود. بعد كده سلسلة والعمود التالت، سلسلة والعمود الرابع، سلسلة والعمود الخامس. هشتغل جوه الدايرة 16 عمود. اكمل وارجع لكم. انا كده عملت 14 عمود، وبين كل عمود والتاني سلسلة. انا كده اشتغلت سلسلة، وهشتغل العمود رقم 15 سلسلة والعمود رقم 16. بعد كده سلسلة، واقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع 1 2 3 بمنزلقة، وادخل جوه الفراغ واسحب منزلقة، وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وهشتغل غرزة كلاستر. هاخد كمان عمود ومش هكمله، كمان عمود ومش هكمله، يبقى كده عندي 3 عواميد، واخدهم في حلقة واحدة، واشتغل 1 2 3 3 سلاسل،
واروح على الفراغ اللي بعده واشتغل برضو غرزة كلاستر، عمود ومش هكمله، كمان عمود ومش هكمله، العمود التالت زي ما احنا شايفين كده، واخد كل الحلقات دي في حلقة واحدة واشتغل 1 2 3 3 سلاسل، واروح على الفراغ اللي بعده واشتغل نفس الكلام غرزة كلاستر، عمود مش هكمله، التاني، التالت، واخد كل الحلقات دي كلها في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 واكرر. في كل فراغ هشتغل غرزة كلاستر، في نهاية السطر هيبقى عندي 16 غرزة كلاستر. انا دلوقتي وصلت لنهاية السطر واصبح معايا 15 غرزة كلاستر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هنشتغل اخر غرزة كلاستر بعد ما ارتفعت 3 سلاسل. هاجي هنا في اخر فراغ واشتغل عمود غير مكتمل، التاني، التالت، واخدهم كلهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 3 سلاسل، واجي هنا فوق غرزة الكلاستر واخد منزلقة، واجي هنا في الفراغ واخد منزلقة وارتفع سلسلة، وفي نفس المكان هاخد غرزة حشو وارتفع 1 2 3 4 5 واروح للفراغ اللي بعده واخد حشو 1 2 3 4 5 واروح للفراغ اللي بعده واخد حشو. بعد كده عندي هنا في الفراغ اللي بعده هشتغل 5 عواميد، 1 2 3 4 5 وارتفع 1 2 3 4 5 وفي نفس المكان هشتغل 5 عواميد عشان يديني الجزء اللي في الزاوية ده، العمود التاني، التالت، الرابع، الخامس، واروح للفراغ اللي بعده واخد حشو وارتفع 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو، وادخل على الفراغ اللي بعده واشتغل 5 عواميد. دي كده الزاوية التانية، العمود التالت، الرابع، الخامس، وارتفع 1 2 3 4 5 وفي نفس المكان 5 عواميد، يبقى 5 عواميد، 5 سلاسل، 5 عواميد في نفس المكان، 4 5 واجي في الفراغ اللي بعده واخد حشو 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4 5 الفراغ اللي بعده حشو، واشتغل برضو الزاويتين التانيين نفس الكلام. وصلت لنهاية السطر بعد ما اشتغلت اخر زاوية. بعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو احنا اشتغلناها في السطر، هدخل واسحب الخيط بمنزلقة، ده بيبقى شكل الوحدة. بعد كده بناخد سلسلة الامان ونقص الخيط، ده كده بيبقى شكل الوحدة. بعد كده هنشبك الوحدتين ببعض، عندي هنا الزاوية قصاد الزاوية، عندي هنا نفس الكلام السلاسل قصاد السلاسل، الزاوية قصاد الزاوية. دلوقتي هنشبك مع بعض. انا هنا فكيت اخر سطر، هنبتدي نشبك الوحدتين ببعض.
فانا عندي هنا في اول السطر غرزة الحشو، ارتفع سلسلتين واجي هنا في السلاسل واشتغل يا اما منزلقة او حشو. هاخد حشو واخد سلسلتين واروح على الفراغ اللي بعده واخد حشو. بعد كده اخد سلسلتين واروح على الفراغ اللي في الوحدة الكاملة واخد حشو، وارتفع سلسلتين واروح على الفراغ اللي بعده في الوحدة الصغيرة واخد حشو بالشكل ده. يبقى انا كده اشتغلت في السلسلتين زي ما احنا شايفين كده. بعد كده ادخل على الفراغ الثالث اللي في الوحدة الصغيرة واشتغل 5 عواميد، 1 2 3 4 5، واشتغل سلسلتين واروح على الزاوية زي ما احنا شايفين كده، اروح على الزاوية واخد حشو واخد سلسلتين واجي اكمل ال5 عواميد في نفس المكان، عمود التاني التالت الرابع الخامس. بعد كده ادخل على الفراغ اللي بعده واخد حشو. يبقى انا كده شبكت نص الجزء الناحية دي. لو في وحدات تانية بنشبك في الجنب التاني. هكمل وهنقفل في اخر السطر. وصلنا لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، وقلت قبل كده ان احنا لو اشتغلنا في الجوانب التانية هنشتغل برضو بنفس الخطوات اللي اشتغلناها في الجنب ده. احنا كده وصلنا لنهاية السطر، اخر فراغ اجي واشتغل 5 عواميد، 1 2 3 4 5، واشتغل سلسلتين واجي هنا في الزاوية واشتغل حشو واجي اكمل عندي هنا اكمل ال5 عواميد. بعد ما اخد السلسلتين اجي هنا في المكان اللي فيه ال5 عواميد واخد ال5 عواميد التاني، التاني التالت الرابع الخامس. وعندي هنا غرزة الحشو اللي احنا اشتغلناها في بداية السطر، هاخد فيها منزلقة واخد سلسلة الامان وقص الخيط بالشكل ده. هسحب الخيط بالشكل ده وهنضف الخيوط من الظهر. بنضف الخيوط في ظهر الوحدة. ده بيبقى شكل التشبيك بتاعنا زي ما احنا شايفين كده. زي ما احنا شايفين كده هي وحدة شيك جدا وبسيطة وسهلة في نفس الوقت، ممكن نعمل منها مشاريع كتير. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، واي استفسار نكتبه في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم. ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامة.